السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في حلقه جديده من الهبيده. حلقه النهارده هنتكلم فيها عن نهائي السوبر الاسباني بين ريال مدريد وبرشلونه. طبعا منتظرنا نهائي هيكون قوي جدا بين الفريقين. اخر كلاسيكو انتهى بفوز ريال مدريد على برشلونه في الدوري الاسباني، مع تقدم دلوقتي حاليا ان برشلونه في قمه ترتيب الدوري الاسباني لكن بفرق 3 نقاط. لكن موسم ريال مدريد بشكل ما هو تحول من بعد كاس العالم او من قبل كاس العالم بماتشين 3. النهارده بس هنتكلم عن تشكيل الانسب للفريقين اذا كان لبرشلونه او لريال مدريد، ايه اللي تشافي ممكن يعمله وايه اللي كارلو انشيلوتي محضره، الاثنين محضرين ايه. تعالوا نتكلم كده في تفاصيل الماتش وايه اللي ممكن وايه السيناريو اللي ممكن يروح للماتش. يلا بينا. خلونا نبدا بريال مدريد. ريال مدريد في اخر اللقاءات هو بيلعب بطريقه 4-3-3، رجع للطريقه التقليديه بتاعته اللي هي ال 4-3-3، وضحى بان هو يلعب بفالفيردي جناح. لا، دلوقتي بيلعب بيه في نص الملعب اذا كان بديل لمودريتش او لتوني كروس، بيلعب بفالفيردي جنب مودريتش او توني كروس وبيبقى معاهم تشاومي. مفيش اي مشكله في التشكيل، لكن انا شايف ان انسب تشكيل يدخل بيه ريال مدريد في المباراه وهو ان هو يلعب بال4-4-2. ايه ال 4-4-2؟ ان هو يلعب باربعه في نص الملعب، فالفيردي ومودريتش وتوني كروس وتشاومي، اللي الاربعه يلعبوا في نص الملعب، وقدام يبقى فيه فينيسيوس جونيور وكريم بنزيما. خط الظهر طبعا مفيش اي كلام عليه، وهو موجود روديجير بسبب اصابه ديفيد الابا طبعا اللي مؤثره بشكل كبير على دفاع ريال مدريد. احنا عارفين ان ده دفاع ريال مدريد من اول ما ابتدى الموسم وهو ملط. مفيش يعني هم محتاجين يطيروا خط الدفاع اللي عندهم ويجيبوا خط دفاع من اول وجديد. طبعا روديجير هيلعب مكان الابا وهيبقى جنبه ايدر ميليتاو، وفي الناحيه الشمال هيبقى موجود فيرناند مندي وكارفاخال في الناحيه اليمين. دي تشكيله ريال مدريد اللي هي متوقع ان هو يبدا بيها المباراه. او ممكن كارلو انشيلوتي يضحي بالفكره دي ويلعب بال4-3-3 اللي هو بيلعب بيها في اخر كام ماتش، اللي هي اثبتت فشلها. احنا ما شفناش ريال مدريد بيقدم بنفس القوه اللي بدا بيها من اول موسم، او شفناه في نهايه موسم اللي فات قدام في دوري الابطال بالذات قدام اذا كان السيتي او ليفربول. يعني ما فيش اي توازن طبعا ما بين الموسمين، خصوصا ان الموسم السنه دي هو ابتدى بشكل كويس، وحاليا حاليا مستوى ريال مدريد هو مش قادرين يرجعوا مره ثانيه. في عمق الفرقه رايح في داهيه، وهو ده اللي مودي الفرقه في داهيه، ان مفيش بدلاء بشكل كبير او بجوده اللاعيبه الموجودين اللي في الملعب. انا شايف ان هو ممكن يبدا برودريجو وفينيسيوس وكريم بنزيما ويبقى معاه ثلاثي في نص الملعب، وهو مثلا هيبقى جنبه هيبقى فالفيردي وجنبه توني كروس ومعاهم تشاومي. ممكن يخلي مودريتش على الدكه، بس انا شايف ان انت كده قتلت الفكره اللي انت كنت معتمد عليها، ان انت بتقوي نص ملعبك تمام، وان انت يبقى معاك ورقه رابحه زي رودريجو موجود على الدكه. يبقى انت كده لو بصيت على دكه البدلاء مش هتلاقي غير اسينسو. لو انت لعبت بطريقه ال 4-3-3 او فكر ان هو يلعب بطريقه 4-3-3 مفيش غير اسينسو هو اللي ممكن ينزل يدي الاضافه الهجوميه. لكن انت لما هتلعب ال 4-4-2 وتلعب باربعه في نص الملعب تقفلها تماما على برشلونه وتحاول ان انت تستغل سلاح المرتدات، خصوصا ان فالفيردي سريع بيقدر يستغل الجبهه اليمنى مع كارفاخال، ممكن يعملوا جبهه يمنى قويه دفاعيا وهجوميا تمام. وفي نفس الوقت انت عندك في الناحيه الشمال عندك فينيسيوس جونيور، طبعا مفيش اي كلام عليه رغم ان مستواه قل كتير عن مكان الموسم اللي فات. وطبعا وجود واحد زي كريم بنزيما اللي هو من احسن مهاجمي العالم، اللي هو بيقدر يخلص لك الماتش باقل الفرص، او ممكن يعني هو زي ما بيقولوا كده لا يحتاج الى ضربات جزاء كي يسجل. ابو ابراهيم كريم بنزيما الصراحه كان جايب فورمه عاليه جدا السنه اللي فاتت. يا ريت يعني هو ريال مدريد محتاجه في الماتش ده. ريال مدريد لو قدر يفوز على برشلونه في نهائي السوبر الاسباني، موسم ريال مدريد هيتبدل تماما 360 درجه، او هيرجع ريال مدريد اللي احنا نعرفه. ويمكن برشلونه يخش في دوامه عدم ثقه بقى، يعني هو هيخش في دوامه عدم ثقه في اللاعبين وفي المدرب، لان انت خرجت من دوري الابطال وتخسر السوبر الاسباني، وانت اساسا في الدوري هتبتدي ممكن في ماتشات تقلق فيها.
هنشوف هيقدر ريال مدريد هيتعامل مع الماتش ازاي. كارلو انشيلوتي هي انسب تشكيله ريال مدريد زي ما قلت لكم، ان هو يلعب بطريقه 4-4-2 ويلعب باربعه في نص الملعب، وجود فالفيردي ومودريتش وتوني كروس وتشاوميني، طبعا مع حريه لفالفيردي ومودريتش هجوميا. طبعا وجود تشاوميني هو مش زي كازيميرو، لكن تشاوميني بيدي الامان الى حد ما في نص الملعب، ابتدى يكتسب خبرات كبيره جدا، هو لايق على ستايل لعب ريال مدريد. لكن طبعا مش هينفع ان احنا نقارن ما بين كازيميرو وما بين واحد زي تشاوميني لسه بيبدا مشوار القرن. ده بالنسبه لريال مدريد، وده التشكيل الامثل بالنسبه لي لريال مدريد. طيب نيجي بقى لبرشلونه. هل برشلونه بطريقه لعب تشافي، مخ تشافي بيلعب كتير؟ يعني انا مش فاهم، يعني انا نفسي ادخل في دماغ تشافي، هو ليه لغايه دلوقتي هو معتمد على اصدقائه وبيديهم الثقه اكتر، رغم ان هم اساسا مش قادرين. احنا شفنا بوسكيتس الماتش اللي فات بيقول لتشافي من على الخط انا مش قادر اتحرك، او مش قادر، رجلي مش قادر اتحركها من الملعب، مش قادر اجري، مش قادر اعمل اي حاجه، مش قادر ابذل مجهود. هو طلب منه ان هو يبدله. تشافي كان طبعا قراراته غريبه جدا، ان هو يسيب بوسكيتس لغايه الدقيقه 80 تقريبا، او يلعب الاشواط الاضافيه من غير ما يبدله، وانت عندك بره لعيبه في نص الملعب كويسه. يعني واحد زي فرانكي كيسيه انت جبته، انت مش مستغله. مش فاهم ايه وجهه نظرك. لكن انا شايف ان افضل تشكيل لبرشلونه ان هو يبدا برضه بنفس الطريقه اللي احنا قلناها ريال مدريد، ان هو يبدا ب 4-4-2. انا شايف ان في الدفاع هو ممكن كوندي يلعب جنبه كريستنسن، ومعاهم اروخو يلعب باك يمين علشان يقدر يقفل على فينيسيوس جونيور اللي هيكون فيه انطلاقات صاروخيه، مفيش حد هيقدر يوقف. ممكن فينيسيوس، ممكن اروخو هو اللي يقدر على فينيسيوس شويه. لو لعب بسيرجيو روبرتو في المكان دوت، او لعب بكوندي في المكان دوت، لا فينيسيوس جونيور هيعمل ماتش فوق الخيال على اي حد بيلعب. لكن اروخو هو معروف بتدخلاته العنيفه، معروف ان هو قائد في الملعب، بيقدر يشيل المكان اللي بيلعب فيه، هيقدر يشيل الدفاع مع كوندي ومعاه كريستنسن. الناحيه الثانيه بقى هي اللي عليها كلام الكتير، هل يبدا بجوردي ألبا ولا يدي ماركوس الونسو ولا يدي بلدي الناشئ؟ احنا شفنا بلدي لعب قدام ريال مدريد في الدوري وطلع من قبل الشوط الاول ما يخلص تقريبا. فانا شايف ان بلدي لسه صغير، ما اعتقدش ان هو هيقدر يسد، ما اعتقدش ان هو عنده الخبرات اللي تخليه يلعب نهائي كلاسيكو زي دوت. فانا شايف ان هو يبدا بالمكان ده بجوردي ألبا. عندي اختلاف كبير مع جوردي ألبا ان هو لسه بيلعب، ان هو اصلا مش قادر ومفيش حاجه جديده يقدمها، لكن عنده خبرات تأهله ان هو يلعب في ماتش زي دوت. امتى يدافع، امتى يطلع، امتى يرجع، كل دوت، امتى يقفل على اللاعب اللي بيلعب عليه، كل ده في جوردي ألبا. في نص الملعب بقى لو انت مصمم ان انت تلعب ببوسكيتس انا ما عنديش اي مشكله، بس طالما انت هتلعب ببوسكيتس يبقى تلعب جنبه ديونج، تلعب الاثنين كارتكازين في نص الملعب يقفلوا لك العمق تماما، وتدي الحريه لجافي وبدري ان هم ينطلقوا للامام ويساندوا في الزيادات الهجوميه مع قدام عثمان ديمبلي وليفاندوسكي. انما غير كده، او لو انت فكرت، او لو تشافي فكر ان هو يلعب بطريقه ال 4-3-3 ويعتمد على الاجنحه وينزل انسو فاتي ويدي عثمان ديمبلي، طيب انت البدائل اللي عندك انا ما فيش حد بثق فيه من اجنحه برشلونه حاليا اللي موجودين، فيران توريس او رافينيا او حتى عثمان ديمبلي اللي ساعات بيعمل كل حاجه وبيرقص وبيعمل كل حاجه في الكوره وبيجي يضيع قدام الجول. واحد زي انسو فاتي هو لاعب رائع 10/10، ما عنديش اي اختلاف عليه وليه مستقبل كبير جدا مع برشلونه، لكن انا لو انا مكان تشافي انا هخليه جنبي على الدكه وهستفاد منه في الشوط الثاني، خصوصا ان انا هلعب مثلا هينزل يلعب على كارفاخال. كارفاخال عنده مشاكل دفاعيه تمام، فاللي هو لا انا اسيب انسو فاتي دلوقتي، خصوصا كمان الناحيه الثانيه لو كارلو انشيلوتي فكر ان هو يلعب باربعه في نص الملعب هتلاقي فالفيردي لازق في كارفاخال، الاثنين في حضن بعض، الاثنين حاضنين بعض، فهتلاقي الناحيه دي مقفوله على انسو فاتي. فانا شايف ان قرار انسو فاتي ان هو يبدا بيه الشوط الثاني لما تكون الدنيا لسه تعادل وهو عايز بقى يفك الدنيا شويه، ينزل واحد سرعات زي انسو فاتي ومعاه الناحيه الثانيه عثمان ديمبلي ومعاهم واحد سفاح في الهجوم زي ليفاندوسكي، هيقدروا يهدوا دفاع ريال مدريد، خصوصا ان دفاع ريال مدريد هو مش محتاج حد يهد، هو اساسا رايح في داهيه خلقه، فهم على الله حكايتهم اساسا. فانا شايف ان انسب طريقه برضه لبرشلونه زي ما اتكلمنا على ريال مدريد ان هو يلعب ب 4-4-2، 4 في نص الملعب.
طيب هل ده هيأثر او مين نص ملعبه هيكون اتقل؟ ده اللي هيحسمه الخبرات. انا شايف ان نص ملعب ريال مدريد هو اتقل من برشلونه، خصوصا ان في خبرات زي مودريتش، زي توني كروس، زي فالفيردي دلوقتي بقى اكتسب خبرات كبيره. تشاوميني لسه بس لعيب كبير طبعا ويقدر يفك طلاسم الدفاعيه، ممكن بتسديده من تشاوميني يفتح لك الماتش وتبقى النتيجه 1-0 ريال مدريد ويلعب باريحيه. لكن طبعا دفاع برشلونه هو دفاع قوي يقدر يصمد قدام الهجمات المرتده اللي هيعملها ريال مدريد، خصوصا انت عندك نص الملعب هو عندك 2 شباب بياكلوا النجيله، بياكلوا الملعب اكل. واحد زي جافي، واحد زي بدري، بيقدموا عظمه رغم سنهم الصغير، لكن هما الاثنين حقيقي انا بقيت مبسوط وانا بتفرج عليهم في ماتشات معينه. انا شايف انيستا وشايف تشافي في عزهم وهم صغيرين. هل دول هيوصلوا لقمه الهرم زي تشافي وزي انيستا هيقدموا لنا نفس اللوحه الفنيه اللي كانوا بيقدموها لنا الاثنين دول زمان، ولا لا في اختلاف في الجوده؟ لا، انا شايف الاثنين بجد يعني من احسن لعيبه نص ملعب الشباب اللي لسه طالعين واللي لسه بيبتدوا مشوار المقارنه. انا اتمنى بكره ان انا اشوف تشافي بيلعب بفرانكي كيسيه. يعني ليه ما تستخدمش واحد زي فرانكي كيسيه جنب فرانكي ديونج؟ سيب فرانكي ديونج قدام مع جافي ومع بدري، وخلي فرانكي كيسيه كارتكاز في نص الملعب، ارتكاز دفاعي، واتفرج ونشوفه. جربتش انت الفكره ديت؟ مع ان فرانكي كيسيه كان مكسر الدنيا مع ميلان. هو انت مش واثق فيه او انت مش عايز تديله او انت رامي الثقه كلها على بوسكيتس. الراجل خلاص تعب، هو قالها لك انا مش قادر. فانا اتمنى بكره ان تشافي ما يتفلسفش، لان ماتش بكره هو فيصل في كارير تشافي نفسه، لان لو خسر الماتش ده الموسم بتاعه هيتقلب بشكل كبير جدا. رغم ان هو متصدر الدوري بس الموسم بتاعه هيتقلب بشكل كبير، لان انت خرجت من دوري الابطال، والسنه اللي فاتت انت خارج من دوري الابطال ورحت لعبت في الدوري الاوروبي، خرجت برضه ما حققتش القاب السنه اللي فاتت، فانت مش مستعد ان انت تخسر بطوله ثانيه انت مقرب منها او انت قريب منها. خصوصا السكواد بتاع برشلونه هو اقوى من سكواد ريال مدريد. سكواد برشلونه فيه بدلاء كتير من على الدكه يقدروا ينزلوا يغيروا الدنيا، انما يغيروا نتيجه الماتش تماما. انما ريال مدريد هو ما فيش على الدكه حد ممكن يقدر. ما تقنعنيش ان مثلا واحد زي ايدن هازارد ولا زي ماريانو دياز هم اللي هيغيروا الجيم بالنسبه لريال مدريد. لا، هو الوحيد اللي ممكن ينزل يغير لو هو بيلعب من على الدكه هو رودريجو. طبعا قرار البدء برودريجو هو هيكون قرار غبي من كارلو انشيلوتي. ما اتمناش خالص ان هو يبدا برودريجو، انا اتمنى ان انا اشوف رودريجو بيبدا من على الدكه. بس ده بالنسبه للتشكيلات الانسب بالنسبه لريال مدريد وبرشلونه في نهائي الكلاسيكو او في نهائي السوبر الاسباني. قولوا لنا انتوا رايكم في تشكيله الفريقين هتبقى عامله ازاي، ويا ريت تسيبوا لنا توقعاتكم تحت في الكومنتات، وتعملوا لايك وشير للحلقه لو عجبتكم. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه، ونشوفكم الحلقه الجايه. وما تنسوش ان بكره هينزل قبل الماتش زي فيديو شورتس كده توقعات لماتش الكلاسيكو، في مسابقه كده هنعملها، فيا ريت الكل يشارك فيها، ونتمنى لكم ان انتوا تشوفوا مباراه قويه بين الفريقين. انا متوقع بشكل كبير جدا نهائي ما بين برشلونه وريال مدريد. انا متوقع ان هو هيكون الغلبه لريال مدريد. ريال مدريد هيقدر يفوز بلقب السوبر الاسباني، وتشافي وفرقته هيخشوا في دائره الشك. بس كده، ودي نهايه حلقتنا. السلام عليكم ونشوفكم الحلقه الجايه.